الاب والابن والروح القدس الاله الواحد امين الكنزة بتاعنا النهاردة من سفر التاسنية هو اختام البركات اللي بارك بيها موسى النبي شعب اسرائيل بداية البركات كانت بيتكلم عن ربنا اله اسرائيل العظيم ونهاية البركات ايضا بيتكلم فيها عن الله اله اسرائيل في النص كان بيتكلم عن اصباط سبت سبت كل سبت بيدي له بركة معينة فنلاقيه يكلم عن الهنا العجيب جدا يقول ليس مثل الله يا يشرون احنا اتفقنا يشرون ده اسم معناه المحبوب لبني اسرائيل فاسم بني اسرائيل ده ينطبع الكنيسة الكنيسة المحبوبة يقول يركب السحاء السماء في ما عندك يعني يجيلك بسرعة في السماء فجأة عايز يعينك تلاقيه على طول جالك والغمام في عظمته الغمام في عظمته يعني عظيم جدا يجي على الغمام وعلى السحاب زي ما المسيح صعده أخذته سحابه عن تلميزه زي ما هي يجي تاني على السحاب عظيم مين يقف صعده وبعد كده يقولي إله القديم نلجأ إله القديم منذ الأزل السابت اللي موجود منذ الأزل والأزرع الأبدية من تحت شهيلنا بأزرعه الأبدية الاهدراعات الأبدية دي الجميلة جدا منذ الأزل هو شهيلنا من تحت منذ ما وجدت الكنيسة المؤمنين كلهم ربنا شيلهم على قديم فطرد من قدامك العدو هنا بيكلم عن دخولهم لأرض كنعان وفي السكة زي طرد العدو في السكة من قصتهم علشان يسكنوا في مكانهم اللي هو أرض كنعان اللي ترمز للسماء طرد من قدامك العدو وقال إهلك بيقولي أنا إهلك طب العدو بتاع الكنيسة بتاع المؤمنين هو عدو واحد هو الشيطان عدو الخير فهل أنا قد الشيطان هنا بيقول آه طرد من قدامك وقال لك إهلك قال لك إنت أقوى منه تسحق الشيطان تحت رجليك فيسكن إسرائيل أمناً وحده تسلك في أمان بسبب الله اللي معاك تكون عين يعقوب إلى أرض حنتة وخمر دي رمز البركات وسماءه تقطر ندى عين يعقوب إلى أرض حنتة وخمر والعين بتاعت يعقوب ترمز للمياه اللي طلع من الأرض إلى حنتة وخمر تبارك الزراعة ويطلع حنتة وخمر وسماءه تقطر ندى ندى من فوق ومية من تحت عشان يبقى في حياة تباك يا إسرائيل كلام جميل جداً تباك يا إسرائيل الله هنا هوت الوحي الإله بيقول أن توبى لإسرائيل تباك أنت يا ابن الله كل واحد فينا ابن ربنا تباك تباك يا كنيسة من مثلك يا شعباً منصوراً بالرب أنت منصور بالرب بالرب هو اللي بينصرك ترس عونك وسيف عظمتك الترس اللي بيعينك هو الله الترس ده اللي بيحميك ده بتستخدم في الحرب زمين وسيف عظمتك فيتزلل لك أعداءك وأنت تطأ مرتفعاتهم ربنا ندينا كلنا أنه نفتخر بالرب زي ما بيقول كده ما نفتخر فليفتخر بالرب ومجلناه الصغر نفسي وفكر نفسي احنا قليلين احنا معنا الله إن كان الرب معنا فمن علينا لإلهنا كل مجد وكرامة من الآن لأباد الأباد كلها أمين